واش الدراري، فين معكم خوكم ادم في ايباد. الدراري، فيديو جديد وهاكر جديد. اليوم الشباب جبت لكم سكريبت push button anti ban anti blacklist، script اسطوري ديال بصح، لعب بها الخوت على حسابي الاساسي، اقسم بالله، يعني بدون ban وبدون blacklist. كما كتشوفوا الخوت، اونطينا بالبيض و script push button، فيما ضربتي كتجيبها حمرا فيما ضربتي. هما الخوت دخلوا دابا حملوا السكريبت، غتلقاو في قناة ديال التليجرام وقناة ديال الواتساب. الخوت طلعوا دابا لل top حيت وصلت 37 في Clash Squad، كلكم غادي تطلعوا لل top الشباب. المهم الخوت، انا راه كنبيع هكرات مدفوعة مثل دريب كلين وباطو شيم و TM Panel و Prime Hack. الخوت، المهم اللي بغى يشري شي هاكر مدفوع على سكريبت مدفوع على حسب المدة اللي بغى، راه ما عليه الا يتواصل معايا على قناة التليجرام. الخوت، راه كنبيع جميع الهاكرات، يعني راه الثقة والمصداقيه. الاخوان، كما كتشوفوا راه ال script anti ban anti blacklist، هادشي اللي كان في هذا الفيديو. peace عليكم.